السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بنتكلم على كلام مهم جدا، وانتوا عارفين انا كل يوم بتكلم معاكم عن تربية الفراخ ورعايتها، ازاي تربيها وتراعيها وازاي تحصنيها بالطريقة المعينة. طبعا انت ممكن تجيبي الفراخ بتاعتك من عند بتاع الكتاكيت، بس ما تكونش محصنة طبعا. فدي برضو انت مش تبقي محصناها، هو يقول لك لا عندي محصناها، فانت لازم برضو تحصنيها انت. وحتى لو هو فعلا محصنها لازم برضو تعمليها تحصينات مهمة من البيت. التحصينات ديت لازم وضروري انك تحصنيها، والتحصينات دي لازم تتحصن. طيب ايه هي التحصينات المهمة اللي احنا بنعملها؟ التحصينات المهمة والمضاد الحيوي الحلو هو اللي هو، قولي لي هقول لك انا. المضاد الحيوي ليهم اللي هو البصل والثوم، ده شيء اساسي لازم تعمليهم، تتعاملي معاهم بيه على طول. يعني تحط لهم مثلا بصلايه او فصين توم على الاكل بتاعهم، ده جميل جدا، هيقوي المناعه لمده يومين. هتلاقي الفراخ بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، جميله جدا ونشيطه كده. طيب وايه تاني؟ ممكن برضو الخل على الميه، الخل على الميه جميله جدا. انا عندي فراخ بتبيض وعندي لسه صغنن اهو، الديك بتاعنا الحلو ده بسم الله ما شاء الله. طبعا الفراخ بتاعتنا، الخل على الميه ده جميل جدا، برضو بيمنع البتاع ده لاي مرض داخل في قلب الفراخ، يمنعها. اللي هو البكتيريا، يموت البكتيريا والجراثيم في بطن الكتكوت والفرخه. اللي هو ايه؟ الخل والليمون. لو عندك ليمونه كده طريه وتحس ان هي تبوظ، لا اعصريها على الميه بتاعه الشرب بتاعهم. يعني مثلا على اللتر ميه تعصري عليها الليمونه، مثلا لو طريه كده ومجمجه، ده عادي جدا، ده بالعكس دي تبقى الحمض بتاعها بيبقى حلو جدا. وبرضك وتحطي لهم الخل عليها، جميله جدا برضو، هيقوي المناعه ليهم وهيبقى يظبطهم ويخليهم بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. شايفين بسم الله ما شاء الله. قبل كل حاجه يا حبايبي تصلوا على النبي في التعليقات، وتكتبوا لي رايكم ايه في الفيديوهات اللي انا بعملها. انا على فكره كنت حاطه لهم اكل كتير فكلوه. فشويه كده انا هحط لهم اكل تاني برضو. شايفين بسم الله ما شاء الله. وانا على فكره كل اللي بيتابعني وعايز كيف فراخ بلدي انا ببيعها، وانا مش بقف مع حد. يلا بسم الله ما شاء الله، خلي الغلبان ياكل. لو عجبك الفيديو ما تنسيش الاشتراك في القناه عشان يوصلك مننا كل جديد، واستنظروني في فيديو جديد ان شاء الله.